تكبير. نعرہ تکبیر. پاکستان. أكثر من 3000 دبابة ووحدة مدفعية ثقيلة ونحو 17500 مدرعة من مختلف الأنواع، مع أسطول من المسيرات الحديثة وطائرات الإنذار المبكر. باكستان أول دولة إسلامية نووية في قلب آسيا، تمتلك في ترسانتها الحالية منظومات نووية استراتيجية. رعد صاروخ كروز جوي يضرب بدقة عالية. نصر صاروخ باليستي تكتيكي قصير المدى يمنح الرد الفوري لأي خطر بري. أبابيل صاروخ باليستي متعدد الرؤوس يهدد العمق الاستراتيجي للعدو، غير أن شاهين وبابر يظلان في صدارة الرعب النووي الإقليمي. لا تراقبهما الهند وحدها بل حتى إسرائيل، وخصوصا بعد الاتفاق الأخير بين الرياض وإسلام آباد، لا سيما أن رئيس وزراء باكستان صرح أن برنامجها النووي سيبقى متاحا للسعودية. وكالة رويترز وصفت هذا التحالف بأنه رسالة ردع خليجية واضحة لكل من يهدد أمن المنطقة، وجرس إنذار لإسرائيل، وذلك في توقيت أعقب هجومها المباغت على قطر. ولا بد من النظر بفعالية في اتخاذ تدابير أخرى فعالة ضد إسرائيل. حين يجتمع صاروخ شاهين مع صاروخ بابر في عملية عسكرية واحدة، تصبح إسلام آباد قادرة على ضرب أعنف دفاعات خصومها مهما بلغت من التنظيم والتكنولوجيا والتطور. فشاهين المطرقة البالستية بعيدة المدى بمداه الذي يفوق 2700 كيلومتر، يستهدف العمق الاستراتيجي بقوة تدميرية هائلة، فيما يطلق بابر الكروز المراوغ كالخنجر الخفي من البر أو البحر أو حتى من أعماق الغواصات. يستفيد بابر من مدى قصير لا يتجاوز 500 كيلومتر، ما يمنحه قدرة أكبر على مهارات المناورة والتخفي لتصعب عملية اعتراضه. وفي تلك اللحظة تصاب مراكز القيادة والسيطرة والأهداف الدقيقة على أرض المعركة. بحسب تحليلات مركز ستامسون، فإن الجمع التكتيكي بين منظومات باكستان الصاروخية لا يقتصر تأثيره على إعادة رسم حسابات نيودلهي فحسب، بل يرفع منسوب القلق لدى كل دولة إقليمية تجد نفسها في مواجهة معادلة الردع الباكستانية.